هي الكوميديا اصلا هي رسالة سريعة الوصول للمتلقي. هو الفنان العراقي الكبير سعد خليفة. المسرح الشعبي مسرح خطر جدا، صعب جدا، مو المسرح من هبه ودب يجي يصعد على المسرح. كفنان كوميدي من الذي يضحكك؟ ضي القمر الليلة 12 منتصف الليل بتوقيت بغداد على MBC العراق. رمضان يجمعنا.